بوريكم كمية البيانات اللي فيسبوك تأخذها منكم، وشوفوا الصدمة. ولا ننسى انه مؤخرا فيسبوك خضعت لشركة ابل، وواتساب عدلت سياستها وحدثتها، وايضا سامسونج مبسوطة وطايرة فوق السماء مع مشروع قادم كبير لها، وهواوي يمكن تعاني من بداية السنة والله عيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها بالتحديث اللي مر علينا كلنا، واتساب. شفت التحديث اللي صار تحديث من ناحية الشروط وسياسات الخصوصية الخاصة فيهم، وطلع لنا كلنا صفحة من خلالها لازم يا نوافق يا نسكر الصفحة نفسها، وبالتالي أنتم موافقين على سياسة مشاركة بعض المعلومات حقتكم من واتساب مع الفيسبوك. وللتذكير شركة فيسبوك هي أصلا المالكة لتطبيق واتساب. المواضيع حقة الخصوصية قاعدة تكبر ما بينهم بشكل جدا كبير من ناحية حوكمتها مع تدخل الحكومات الأمريكية وغيرها من الحكومات مع شركة فيسبوك، إنه يا فيسبوك أنتم كبار بزيادة، قاعدين تاخذوا معلومات بزيادة، أموركم صعبة. فيمكن تحديث الخصوصية هذا لو في مشاكلهم مع أبل أكثر من أي شيء ثاني واللي الحين بذكرها. يظل بإمكانكم إغلاق هذه النافذة، وآخر مهلة لقبول هذه الشروط والسياسات الجديدة تاريخ 8 فبراير بإذن واحد أحد. وقتها إذا ما وافقتوا على هذه الشروط للأسف ما حتتمكنوا من استخدام التطبيق. وش وضعهم مع أبل؟ بكل بساطة أبل مع تحديث iOS 14 المفروض أنه حتبين للمستخدمين كمية البيانات اللي يأخذها فيسبوك، وبالتالي تقدر تقول المستخدم لا ما أبغى التطبيق، وفيسبوك انفضح وضع كمية هالبيانات الكبيرة من تتبع المستخدمين. هم يأخذوا البيانات لمجموعة أغراض، أهمها بالنسبة لفيسبوك أنهم يسوقوا الدعايات صح حسب الشخص واهتمامه، حسب متصفح التطبيق واهتمامه. فالمهم السالفة لو تتذكروا رجعت فيسبوك ما عجبها الوضع، جوت سوت دعايات، سوت حملات علشان انه لا مو من حق ابل يسووا السياسة حقت الخصوصية الجديدة ويوروا المستخدمين وش الشيء اللي قاعد يصير. بالتالي البزنسز هي اللي بتتأثر، والاعمال الصغيرة بتتأثر وبتقل ارباحهم. وخليني اوريكم كمية البيانات الصادمة اللي ياخذها تطبيق فيسبوك. ونبدأ بمقارنة بتطبيق اسمه سيجنال، تطبيق مو مرة مشهور وما ياخذ شيء من المستخدمين. فخلينا نطلع بشارت. اوكي، هذا السيجنال ما ياخذ اي بيانات. ننتقل لاي مسج، هذه كمية البيانات والوصول اللي ياخذها. ننتقل للواتساب، هذه كمية البيانات والاشياء اللي يطلبها. ننتقل لفيسبوك، كل هذه الاشياء ياخذها منكم من المعلومات. فشايفين ليش الحرب قاعدة تخوضها ابل من الناحية هذه؟ وايضا اتمنى جوجل تضبط نفس اللي ضبطته ابل من ناحية الخصوصية. كل كمية هذه المعلومات تعني انه وش الخصوصية اللي بقيت لنا، يعني احنا كمستخدمين عاديين. فهنا نعرف انه بالفعل في شيء لسه ما وعينا عليه بشكل جدا كبير، واللي هو خصوصيتنا اصلا رايحة فيها. وللتوضيح قانون مهم لازم احطه. زمان يقولوا اذا السلعة مجانية فاعرف انه انت السلعة، والحين اقول بزماننا ذا اذا التطبيق مجاني فانتم السلعة. إذا الفيديو ومنصة الفيديوهات مجانية فأنتم السلعة، إذا الخدمة مجانية فاعرفوا أنه أنتم السلعة. هذا الوضع الجديد مع التقنية والعالم اللي احنا فيه. وفيسبوك في النهاية رضخت وأرسلت إيميلات للبزنسز اللي مسجلين معاهم للأعمال، ووضحت لهم أنه ما لنا إلا أنه نوافق على السياسات الجديدة حقات أبل ونخضع لها، ونوري المستخدمين وشو كمية الوصول اللي إحنا قاعدين ناخذه منه من معلوماته عشان ما تتأثر أعمالنا وأعمالكم. وأيضا إذا المستخدمين ما وافقوا على هالسياسات يمكن موضوع الإعلانات معهم ما يكون ناجح. فخضعت فيسبوك في النهاية لشركة أبل، وأبل من جديد قدرت تفوز، وهالمرة فازت بحق. يعني فازت ليش؟ أنها قاعدة تدافع عن خصوصيات المستخدمين نفسهم مع التطبيقات من خلال متجرهم، والأمر هذا مرة ممتاز. ولكن يظل أبل نفسها وش وضع سياسات الخصوصية عندهم. المهم انهم دافعوا عنه بحاجه مره كويسه وكبيره وممتازه في التطبيقات، امورنا ان شاء الله كويسه. سنه واضح انها بتكون رايقه، فاتمنى منكم الحين 3 أشياء ما حتكلفكم شيء. تعطوا لايك لهذا الفيديو، تتابعوني على القناه وتفعلوا زر التنبيهات. يوتيوب قاعده تسوي قوانين غريبه، هذه القوانين تمنع فيديوهاتنا توصل لكم ل3 مليون مشترك واكثر اللي موجودين عندنا. فتفعيل زر التنبيهات والاشتراك واللايك قاعد يزيل التفاعل في الفيديوهات، وتشوفوا فيديوهاتنا اول باول كالعاده.
لأول مرة في تاريخ تويتر يمنع رئيس أمريكي من استخدام حسابه، وبالفعل تم حجب حساب الرئيس دونالد ترامب الرئيس الأمريكي في الفترة الانتقالية اللي قاعدة تصير الحين في الرئاسة في الولايات المتحدة الأمريكية. والجدير بالذكر أيضا أنه برضو قانون جديد حطه ترامب يمنع بعض التطبيقات من العمل في الولايات المتحدة الأمريكية مع الضغوطات اللي أصلا موجودة على تيك توك. نتكلم على وي شات باي، نتكلم على علي باي، تنسنت كيو كيو ماسنجر، وبرضه كيو كيو والت، تطبيقات صينية بإمكان الناس استخدامها في الولايات المتحدة الأمريكية. والمخاوف الأمريكية من بيانات المستخدمين اللي يتم مشاركتها مع الحكومة الصينية للي قاعدين يستخدموا التطبيق في أمريكا، وأيضا مسألة تحويلات مالية غير مراقبة بشكل كامل كلها إلكترونية ما بين دولتين عظمى. فهنا نتكلم على المخاوف اللي خلت هالقرار يتخذه ترامب، ويرجع حسابه على تويتر ما يقدر يستخدمه. وش القانون ذا؟ وش الوضع اللي قاعد يصير؟ على بالفعل زمن يا جماعة غريبة، ومن بداية السنة ما شاء الله. ونعرف انه في حسابات الرسمية لنفس الرئيس اللي مفروض بتنتهي ولايته، حسابات ما يقدر يستخدمها ابدا، منع من حساباته على السوشيال ميديا. شوفوا وش اللي قاعد يصير في الدنيا، ما ادري. هواوي وسنة 21 يمكن ما تكون بالتفاؤل الكبير اللي موجود. بعض المحللين يقولوا انه مبيعات هواوي في عام 21 بتنزل جذريا، مما قد يجعل هواوي مو في المرتبة الثانية زي ما هي موجودة في مبيعاتها العالمية، حتصير مرتبة 7. نتكلم على عدد الجوالات اللي يقدروا يصنعوها عالميا من 170 يمكن ينكمش الرقم إلى حوالي 50 مليون جهاز. فلو 21 كانت سنة زي كذا على شركة هواوي حتكون صدمة كبيرة في قطاع التقنية. كانوا المنافس الأكبر وكان عندهم شيء مو طبيعي قاعدين يقدموه، يطلعوا بسرعة في مجال التقنية. الحين هل صعوبات تواجههم؟ في خطر قاعد يصير على هواوي، وأتمنى هذا الأمر ما ينطبق، ولكن يظل مع التعقيدات اللي موجودة في حوكمة مبيعاتهم أخذهم وعطائهم. حتى نفس المشروع اللي كان حيصير بينهم بين سامسونج ما ضبط في القطع وما القطع، هم يوردوا لسامسونج. كل الأشياء خربت مع القوانين الأمريكية الجديدة والضغوطات على نفس هواوي. حتى بزنس ال 5G قد ينكمش من 30% من حصة هواوي إلى 7% فقط، أو حتى 8% لحصة هواوي. في عام 21 يمكن يكون صدمة أيضا لشركة هواوي. خلاص يكفي أخبار صعبة، وخلينا نرجع للتقنية ونقول إنه مؤتمر سامسونج للشاشات بالفعل صار في يوم 6 يناير. من خلال هذا المؤتمر أعلنوا عن أحجام جديدة من تقنيات الشاشات اللي موجودة عندهم، تقنيات المايكرو LED. فصار في أحجام 80 إنش و99 إنش. وأيضا لو تكلمنا على التقنيات الأخرى اللي طلعوا شاشات بتقنية النيو كيوليد 8K، فيها بروسيسور جديد، فيها كوانتم بروسيسنج جديد، وايضا امكانيات اخرى. برضو اعلنوا عن تمكين تطبيق الجوجل ديو على الشاشات نفسها. فلو عندكم مكالمه على جوجل ديو يمديكم تتمموا هذه المكالمه على التلفزيون، وبالتالي تشوفوا 12 مشارك في مكالمه جماعيه على جوجل ديو. برضو اعلنوا عن تمكين اكثر للتلفزيونات حقتهم مع لوحات المفاتيح والفارات ماوس، وايضا اشياء اخرى من ناحيه التمكين في عام 21. ما اعلنوا الموديلات السابقه اللي بتحصل على التحديثات كلها، ولكن خلال الايام الجايه متوقع هذا الامر يصير. واكيد في اخبار رايقه حتصير لسامسونج ما تم تاكيدها، ولكن احد المسربين الثقه وضح انه في شراكه جدا ضخمه حتصير ما بين شركه سامسونج وشركه ابل، عشان سامسونج تزود النوع الجديد من الشاشات حقتها حقت الجوالات لابل، شاشات تدعم ال 120 هرتز. هذه الشاشات تستخدم على فئات البرو والبرو ماكس لجوالات الايفون 13 في عام 21. ولو كانت سامسونج المزود الوحيد لهذه التقنيات والشاشات لابل، حيكون في عندهم بزنس مجنون هذه السنة. ونعرف انه قاعدين يفوزوا من بداية السنة على عكس بعض الشركات الاخرى. نوع الشاشات اللي بيزودوها لو تمبريتشر بولي سيليكون TPO. هذه الشاشات قادرة على 120 هرتز، وتعتبر شاشات شبيهة في الاستخدامات في النوت 20 والسلسلة حقتها. وبالتالي ابل حتجيب لنا تردد اعلى على الشاشة وكفاءات اقوى في نفس الشاشات على الايفون 13 من بداية السنة. ايفون 13 ابشركم من بداية السنة. ومتوقع 4 أجهزة اللي هي ايفون 13 ميني، ايفون 13، ايفون 13 برو، وايفون 13 برو ماكس. الاربع اجهزه هذه متوقع انه يتم الاعلان عنها في مؤتمرهم نهايه السنه، ونفس رتم المؤتمرات مستمر، ولكن في شركات بدات تغير الرتم زي ما شفنا في حال سامسونج اللي قاعدين ننتظر مؤتمرهم ب 14 يناير. من خلال مؤتمرهم حيعلن عن سلسله الاس 21 الجديده، واللي خصائصها تسربت بشكل كبير، بل انه العلبه الاساسيه النحيفه تسربت بشكل كامل. وشفنا الاجهزه كيف الحواف الحاده تغلب عليها، والمظهر
الخلفي جدا جميل. فهنا نقول انه الاس 21 يمكن يدخل بشكل جدا قوي من بداية السنة وينافس هواوي اللي حصتها من بداية السنة يمكن تنكمش. براءة اختراع قدمتها شركة ابل توضح لنا انه يمكن لابتوباتهم القادمة تحمل خاصية الشحن اللاسلكي على يمين ويسار نفس الماوس باد، المكان اللي فيه نفس الفارة. فهنا نعرف انه هذه المساحتين يمكن يتم استغلالهم للشحن اللاسلكي لأجهزة ابل المختلفة، من ساعة، من ايباد تصير تغطي فيه الكيبورد، او من نفس الجوال. شوف اذا تمت براءة الاختراع هذه فكرة كويسة، اذا ما تمت نعرف زيها زي براءة الاختراعات الكثيرة اللي قاعدة تروح. كالعادة بداية السنة انت اللي يكون عندهم مؤتمر في CES، ولكن هالمرة واضح المؤتمر منفصل. انت اعلنوا عن تقنيات ريل سنس متطورة تمكن من استخدام تقنيات التعرف على الوجه في أجهزة ATM وأجهزة الأمان الأخرى، والأجهزة اللي تتطلب أمان جدا عالي. لتبسيط فكرة التقنية، تعرفوا اللابتوبات اللي صار فيها ميزة الويندوز هلو، اللي أول ما يشوفك اللابتوب على طول يفتح؟ في حساسات ريل سنس. الحساسات هذه طورتها شركة انتل، وانتل الحين حتتيح هذه الحساسات لمختلف القطاعات والشركات، فيمكن تلاقوا أجهزة ATM تتعرف عليكم في الوجه وعلى طول تقدروا تسحبوا فلوس وتضبطوا أموركم بدون ما تعتمدوا على بطاقة أو تعتمدوا على حتى خاصية اللمس على الباد، فيصير الأوامر صوتية وتصير تاخذ فلوس، وكل اللي حولك يعرفوا كم رصيدك وكم تبغى تاخذ فلوس. نهاية الحلقة وكل حلقة، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير. إذا وصلتوا للجزئية من الحلقة لا تنسوني من اللايك، وأيضا تكونوا مشتركين في القناة وفاعلين التنبيهات، وأشوفكم على خير بإذن واحد أحد. في أمان الكريم.